اللي ما جربش هاد ال roulé راهو يراطي. روحوا معنا نديرو هاد ال roulé حلو يجي روعه، مليح لرمضان في السهرة، وان شاء الله نديروه ويعجبكم. بسم الله نبداو بالطريقة. نديرو هنايا عليه زبدة دايبه واحد حوالي مغرفه كبيرة، وهنا نديرو علبة دانات، وهنا زدت chocolat à tartiner. دوك هنايا نطمها كامل نعجنها حتى تلم. هنا بعد ما عجنتها يعني لميتها، هنا راح ندرت sachet. دوك نبسطها بهذا ال sachet والحلال، ومن بعد نديرو لها ال crème chantilly. هنا طلعت كريمة شانتيي، درت كاس حليب وكاس شانتيي، ونزيد لها علبة دانات ونزيد نخلط. هاي لك هنا زدت لها علبة دانات وهذيك راح لي اسمها و chocolat à tartiner. دوكا نخلطهم من بعد نابليكيهم فوق اللي درتها هديه تاع ال roulé. تزيين اللي ما عندوش البنات يقدر ما يديروش. يعني هنا راح نلويه، راح نروليه هكذا. دوك نكمل معاكم. هاوليك بعد ما روليتو دوك نديرلو الكريمة من الفوق. هنا درت له الكريمة، دوك نزينو من الفوق ونحطو يبرد. بعد ما شبحته دوك ندخلو للثلاجه. واش هي طيبة. هاوليك ال roulé كيفاش جا. وما تنساوش حبيباتي ديروا like و abonner هكا باش يلحقكم كل جديد. سلام.